السلام عليكم الاخوان. ها واحد المكان بغيت نستكشفو، نمشي ليه نشوف شنو كاين، نشوف المنظر كي داير فيه. ماشي هذا جيتلو نقصد هذا، وما كرهتش انا البلاصة كاملة نضرب ليها ونجرب ونشوف، ولكن ما عرفتش واش publique ولا الله اعلم. دابا نسول. ها البلاصة اللي بغيت نجي ليها معلم، دابا شوية ان شاء الله غنمشي ونفيكم بالتفاصيل، غنوريكم منين غندوز، حيت هنا الطريق مختصرة مقطوعة. واحد الواد هنايا راه هضرت عليه سابقا في فيديوهات، هنا واحد الواد من هنا باش نلقى راسي حدا هاد الكوري، راه كاينة الطريق تما نمشي. بغيت نبدل هاد البلاصة هادي، نشوف هادي تكون عجبتها مزيانة. ها هو القطار هابط، القطار الطنجاوي تصادفنا معاه. انا نوريكم الاخوان الطريق اللي غندوز منها باش نوصل لهاد الجبل هذا.